السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيه؟ كنتمنى يلقاكم هذا الفيديو على خير وبخير. اليوم خواتاتي بغيت نشارك معكم الفطائر بهذا الربيع ديال خيزو. ها نتوما ها هو كنقيه كنديرو في الماء باش الا كانت شي غبرة فيه تحيد الا كانت. وها هو خيزو حيدتو لهنايا بوحدو، غادي نقشرو وغادي نحكو في هاد الحكاكه هادي واحد جوج بصلات، التوابل. هنا عندي الخرقوم، شوية ديال التحميره او الفبركه، شوية ديال الملحة، سكينجبير، شوية ديال الكفتة. ها هي راه عندي في سميتو المجمد الربيع. ها نتوما هاد الورق ديال خيزو كيجيو به زويونين الفطائر مع خيزو النيت. كنخلط كلشي. ودابا غادي نسالي هاد العمارة هادي نطيبها ان شاء الله، وغادي نتلاقاو عاود على العجينة. دابا ها نتوما خواتاتي فاش ساليت غسلت داك الورق ديال خيزو وقطعته ودوزته في ال hachoir. ها هو دابا حمرته في شوية الزيت، لا هو لا هاد البصله وهاد خيزو والكفته. بسم الله وعلى بركة الله. دابا عاد غادي نخلط هاد العمرة هنايا. ها هي هذيك العطريه. نجيب الكفتة. ها الكفتة. دابا هنا عندي الطحين، هنايا 3 زلايف ديال الفرص، وهنا 2 ديال الطحين الكامل. غير غربلتو دوزتلو حيدتلو منو شوية ديك النخاله. ها هو هنا عندي معلقه مع مرج ديال السمن الحر الحار الحر ولا الحار ولا بحال. هنا عندي 2 معالق ديال السكر كلاصي، نص معلقه ديال الخميره، شوية الملحة، الملحة على حسب الذوق. بسم الله وعلى بركة الله. الماء دافي، ماشي دافي بحال ديال العجينة، غير شوية وصافي، حيدتلو غير شوية البرودة. بسم الله يا ربي الحبيب، بسم الله. دابا غادي نخليها هنايا ترتاح شويه، ترتاح غير شويه، ماشي نخليهاش تخمر بزاف. ها الفطائر ديالنا خواتاتي ديال الجزر. ها هما، ها انتم. كيجيو حلوين غزالين. بسم الله. وجدناهم الكاسكروط. جربوهم وردوا عليا في التعاليق. يلا اخواتاتي حتى نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي.